اخوتي المتابعين، كفو من عندكم. هذا اخوي صادق هنا يشد بالنشرة الانارة ال profile. هاي شوفوها عندنا هنا، هاي متكاملة نشد بيها، باعولها. وهاي هسه هنا اخوي يشد، فانا وياه لان اليوم دا اصوره كمل. فاحنا هنا هسه جان نشد النشرة، نكملها. هاي قدامكم.